أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض فيلم 365 Days. الفيلم بيبدأ بلقاء بين عائلة المافيا الإيطالية توريسيلي وتجار السوق السوداء، وحاولوا التجار يعملوا صفقة تجارة بشر، وطلبوا من توريسيلي الأب إنه يوفر لهم الحماية وهيكون ليه نسبة، لكنه رفض إنه يشارك في الصفقة دي وقال إن عائلتهم مش بتشتغل في النوع ده من التجارة. وكان ماسيمو توريسيلي الابن واقف معاهم، وكان كل اللي شغله هي واحدة جميلة واقفة على الشاطئ، وجه باباه وشافها وحذره من الستات انهم ممكن يوقعوه في حفرة ممكن ما يعرفش يطلع منها. وهما بيتكلموا مع بعض حصل ضرب نار بين العيلتين، ومات رئيس المافيا واتصاب ماسيمو بجروح خطيرة، وبعد 5 سنين اصبح ماسيمو هو رئيس المافيا الايطالية ورئيس عيلة توريسيلي. وفي مدينة وورسو بنشوف لورا بيل، وهي نفس البنت اللي كانت بيراقبها ماسيمو على الشاطئ من 5 سنين، وهي دلوقتي بتشتغل مديرة تنفيذية لشركة اتصالات وعايشة مع صديقها مارتن، وهما الاتنين على علاقة من سنين، لكنها بدأت تحبط من المشاكل الروتينية اللي بتعاني منها في علاقتهم وما بقتش سعيدة معاه. وسافر مارتن ولورا وصاحبتها أولجا لإيطاليا علشان يحتفلوا بعيد ميلادها ال29، ولما سابها مارتن وظهر إتنا من غيرها اتخانقوا مع بعض وسابتهم وخرجت لوحدها تستكشف المدينة، وتاهت وهي مش عارفة تتواصل مع أي حد، ومن غير ما تحس بأي حاجة لقت نفسها بتتخطف. صحيت لورا في الفيلا وبتعرف ان اللي خطفها هو ماسيمو، واتخانقت معاه علشان يسيبها تمشي لكن بدون اي فايدة. ولما سألته اشمعنى انا، حكالها ماسيمو قال لها ان من 5 سنين شافها على الشاطئ وما قدرش يشيلها من عينه، ولما اتصاب برصاصة كانت هي كل حاجة بيفكر فيها. وبعد ما دور عليها لسنين كتيرة في الاخر شافها بالصدفة في مطار روما، وقرر انه يخطفها علشان تعيش معاه. قالت له لورا ان هي بتحب واحد تاني وعندها عيلة واصحاب واكيد هيدوروا عليها ويوصلوا لها، وانها مش محتاجة راجل تاني في حياتها. سخر منها وادالها صور لصاحبها بتثبت انه بيخونها، وقال لها انه مش عايزها اصلا في حياته، وقال لها انها مع الوقت هتحبه، وفهمها انها هتفضل معاه لمدة 365 يوم بارادتها او من غير ارادتها، وخلال الوقت ده هتحبه. ولما حاولت تهرب منه تاني اتعامل معاها بعنف ومنعها، وكان واضح انه شخص مريض بالسيطرة وحب الذات. وعدت الايام ولورا بتضايقه وتستفزه ورافضة تدخل معاه في اي علاقة، وكانت بتستغله في انها تحرجه قدام رجالته وتشتري اي حاجة هي عايزاها. ما هو ايه فايدة انك تبقي مخطوفة ولا خطفك زعيم مافيا لو مش هتعملي شوبينج على حسابه؟ ولكن مع الوقت بدأت لورا تنجذب ليه، وهما في النادي اتباهت لورا بنفسها قدام ماسيمو واصحابه، ودي حاجة عصبته جدا. ولما بدأت تغازل الراجل من عيلة مافيا منافسة، حاول الراجل انه يتحرش بيها، راح ساحب ماسيمو ورجالته السلاح وخرجوا لورا من النادي، وقامت خناقة قوية بين العيلتين. وتاني يوم الصبح صحيت وهي على يخت، وكان ماريو مدير أعمال ماسيمو بيقنع إنه هو يسيبها تمشي لأنها معطلاهم وبتسبب لهم مشاكل هم في غنى عنها، لكنه رفض. واعترف لها ماسيمو إنه ضرب نار على إيد الراجل اللي حاول يضايقها، وده سبب حرب ما بين العيلتين. وحاولت لورا إنها تعتذر له، لكن ماسيمو بيلومها إنها السبب. ولما اتخانقوا مع بعض نطت لورا في المية وهي مش بتعرف تعوم، فنط وراها ماسيمو وأنقذها. ولما فاقت قال لها انه كان خايف عليها بعد ما اتعلق بيها ومش عارف ازاي هيعيش من غيرها بعد كده. وبدأت لورا تعجب بيه اكتر ودخلوا في علاقة غرامية مع بعض. ولما طلبت لورا انها تزور اهلها وتطمن عليهم، وافق وسمح لها تسافر وورسو، ووعدها انه هيحصلها اول ما يخلص شغله. وقابلت اهلها وصاحبتها أولجا، وفضلت مستنية ماسيمو ايام كتيرة لكنه ما اتصلش بيها، فبدأت تخرج مع أولجا ويستمتعوا بوقتهم ويسترجعوا شوية من أيام الماضي. وفي يوم قابلت مارتن وقال لها إنه كان بيدور عليها علشان يعتذر لها، فقالت له إنها مش عايزة تشوفه تاني لأنها عارفة إنه كان بيخونها، وحاول يصالحها ويقنعها إنهم يرجعوا لبعض تاني، وراح وراها لبيتها. وهناك لقت ماسيمو قاعد مستنيها بشكل غير متوقع، فاضطر مارتن إنه يمشي ويبعد عن لورا،
وفي الليلة دي اعترفت لورا انها بتحب ماسيمو، وتاني يوم اتقدم لها ماسيمو للجواز ووافقت، لكنها طلبت منه انه يخلي شغله سر وما يعرفش اهلها. ولما رجعوا ايطاليا حكى ماريو لماسيمو ان المشاكل اللي بتزيد ما بين العيلتين والاوضاع المتوترة، وانهم مش هيسكتوا من اللي هو عمله في ايد الراجل بتاعهم بسبب لورا. وقالت لورا انها حست بتعب لكنها ما قدرتش تشوف دكتور، وبيتكلموا بخصوص الفرح بتاعهم انه مش مسموح لاهلها انهم يحضروه علشان ما يشكوش في اي حاجة، لكن ماسيمو سمح لها انها تبعت لصاحبتها أولجا انها تيجي وتحضر الفرح. ولكن لما زارتها أولجا اكتشفت لورا انها حامل، وفضلت تترجاها انها تعرف ماسيمو الخبر، فاتصلت بيه لورا وطلبت انها تقابله بعد العشاء مع أولجا علشان عايزاه في موضوع مهم. وفي الوقت ده جت مكالمة إخبارية لماريو بتقول ان عائلة المافيا المنافسة بتجهز لقتل لورا، وكان ماسيمو ولورا بيتكلموا، وحاول ماريو انه يبلغه الخبر ولكن موبايله كان مشغول. ودخلت عربية لورا النفق، وصل ماريو لبيت ماسيمو بلغه الخبر وقال له ان لورا في خطر، وفي نفس الوقت ما خرجتش عربية لورا من الناحية التانية من النفق. ولما وصلت الشرطة وعرفوا اللي حصل بلغوا ماسيمو انها اتقتلت، ووقع ماسيمو منهار. هتفق بقى معاكم اتفاق صغير، انتوا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، وانا هجيب لكم افلام زي كده حلوة كتيرة قوي. استنونا في فيلم جديد من قناة وي.